ازيكم عاملين ايه؟ هعمل معاكم النهارده سندوتشات السجق الخطير ده. احلى من السجق بتاع بره. طبعا كلكم بتحبوا السجق بتاع الشارع ده، جميل جدا. وسر الطعم اللي هيخليه معاكم فيه صوص وطعمه جميل جدا جدا. ممكن تقدموه بقى مع طحينه، مع تعملوه كده زي ما انا عاملاه، رائع. لو حابين تشوفوا انا عملت الكلام ده كله ازاي، كملوا معايا بقيه الفيديو وشوفوا انا عملته ازاي. حابه بس افتح معاكم واحد كده اوريها لكم، اوريكم بس قد ايه من جوه. شايفين جميل ازاي، خطير وطعمه مش عايزه اقول لكم رائع. جربوه وكملوا بقيه الفيديو وشوفوا انا عملته ازاي. هنا كيلو سجق اهو، جايبينه من عند الجزار. ومعايا كمان هنا 3 طماطمات كبيره او 4، وانا عاملاهم في الكبه صغيرين بالشكل ده. ممكن تقطعوهم قطع كبيره برضو مفيش مشكله. ومعانا هنا 4 فصوص توم مفرومين. ومعايا 3 بصلات او بصلتين كبار كده مقطعينهم سلايز بالشكل ده. وفلفل اخضر بالشكل ده، اللي بيحب الحاجه حاميه ممكن يقطع معاه شطه خضراء. ومعانا هنا التوابل اللي هنحتاجها. معانا رشة من الملح، رشة من الميكس بهارات بتاع اللحمة اللي هو 7 بهارات. ومعايا كمان رشة من المرقة البودر بتدي نكهة حلوة. ومعايا رشة فلفل أسمر، بابريكا، حبهان، توم باودر، بصل باودر. وقلبت كل الكلام ده كده مع بعضه عشان هاخد منه للسجق. بس كده على طاسة بقى على النار هنحط معلقتين زيت وهنبدأ نسخنهم وننزل معانا بالسجق. معانا اهو طاسه على النار، حطيت فيها معلقتين زيت، مش هنكتر زيت. وهننزل بقى بالسجق كده اهو بالشكل ده، بحيث ان هو ياخد معايا تشويحه. هنزل بكل الكميه وهرجع لكم انا اهو زي ما انتم شايفين كده. نبدا بقى نديه كل شويه كده نحركه، بحيث ان هو ياخد لون كده مع الزيت، يتحمر معايا في الزيت شويه اهو. بس كده نسيبه كل شويه نديله تقليبه عشان ما يفريش معانا. وبس كده حمره وارجع اقول لكم الخطوه اللي بعد كده هنعمل فيها ايه. شايفين مجرد اما اهو السجق اتعمل بالشكل ده كده اهو، بدأ يحمر معايا. هفضي بقى الزيت من عليه، وهو احمر اوريدي اصلا. هفضي الزيت من عليه بقى وهبدأ اعمل. انا ما بحبش اعمل في زيت كتير، فانا حمرت فيه بس وهفضيه وابدأ اقول لكم هنعمل اهو. نزلت الزيت من عليه، فاضل طبعا سنه زيت كده هسيبها، وهنزل بقى بالبصل معايا اهو. برضو اديله تشويحه قبل ما انزل بالطماطم، عشان الطماطم فيها ميه. بس انا هديله تشويحه، البصل يدبل كده بس مع السجق اهو بالشكل ده كده. ومعايا كمان الثوم المفروم اهو، والتوابل اللي انا قلت عليها اهي. هنقلب بقى الكلام ده كله كده مع بعضه. الله، مش عايزه اقول لكم على الريحه قلب الدنيا. اللي يحب يقطع السجق يقطعه، انا مش حابه اقطعه عشان هعمله سندوتشات فرايش فينو اهو. بس كده تقلبتين كده على النار بقى، وانزل بالفلفل وبعدين وراه الطماطم اهو. طبعا كده حوالي تقلبتين اهو بالشكل ده كده. ننزل بقى بالفلفل لو حابين تحطوا فلفل الوان بيبقى حلو برضو.
طبعا كل الخضار ده بيدبل وبيقل عندي، فما تحسوش ان هو كتير. هسيبه دقيقتين كده وبعدين انزل بالطماطم بتاعتي. دلوقتي بقى هنزل بالطماطم بتاعتي اهي، هنقلبها معايا بالشكل ده كده. اللي حابب الطماطم اكتر يزود براحتكم خالص، اللي حابب اللون بتاعه يبقى الطماطم لونها اقوى يعني ممكن تحطوا معلقه من عصير الطماطم او معلقه من الكاتشب، تخلي طعمه حلو برضو اهو. بس كده انا نزلت بمعلقه اهي من الكاتشب معايا اهي، عشان انا عايزاه يبقى فيه صوص، بحيث ان انا هعمله في الساندوتشات ويبقى فيه صوص. اللي بيحبه ناشف ممكن ما يكترش من الطماطم ويحط مع الساندوتش طحينه، انا مش هحط طحينه، انا هكتفي بالصوص ده كده اهو. بس كده بقى جاهز معايا. هنزل بقى بكوبايه ميه مغليه كده بالشكل ده اهو، واغطيه واسيبه لما الصوص يتقل معايا والسجق يستوي خالص، وهيبقى جاهز معاكم احلى سجق. بس كده هيستوي وهوريكم شكله بقى عامل ازاي. ادي السجق معايا جاهز اهو، شايفين الجمال، شايفين الصوص بتاعه جميل جدا. انا بقى عيش فينو اهو، وابدا اعمل بقى سندوتشات، ممكن تعملوه في عيش بلدي، ممكن تاكلوه كده مع اي حاجه، طبق جانبي جميل وطعمه رائع. ناخد العيش فينو بتاعنا ده ونبدا بقى نحط فيه السجق كده بالصوص اهو، شكله يا سلام على الجمال اهوت اهو. ونحط بقى من الصوص طماطم فلفل بصل، الله على جمال. كمان البصل ايه بيقرمش سنه، مش طري، متنطرهوش قوي، يبقى جميل. عايزه اوريكم شكل الجمال ساندوتش، شايفين احلى من اللي بنجيبه جاهز كمان. هعمل بقى كل الكميه تبدأوا تاكلوه، جميل جدا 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 وطعمه رائع. هكمل الكميه وهوريها لكم. ايه دي شكل الكمية بتاعتي او بعد ما خلصت. طبعا في كمان يعني من كيلو سجق عملنا ايه مجموعة سندوتشات كبيرة تكفينا وتكفي ولادنا. معانا ممكن بقى تاكلوه مع مخلل طبعا، المخلل ده انا عاملاه بيتي، لو حابين تشوفوه ادخلوا على القناة وشوفوه. تاكلوه بقى مع شيبسي بالشكل ده، هتجيبوا معاه بطاطس، طحينة، مايونيز، كاتشب، مستردة، كل اللي انتوا عايزينه ممكن تحطوه على الساندوتش، وهو اصلا غني بكل حاجه وطعمه لذيذ. جربوه بالطريقه دي وقولوا لي رايكم. ما تنسوش طبعا لو مش مشتركين في القناه تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، وما تنسوش اللايك والشير. اشوفكم على خير، باي باي.